صدق والله كذيب. تصير شيء؟ يلا دير دير ماي، دير ماي يا اخوي، دير ماي. اوه هذا شغل يضوج لك. دير ماي، ايش فيك؟ اركان زربان لك عاد اركان. هذه اقبالي. تعال اركان، تعال دير لي ماي خير. تعال عباس يقدر لي ماي. اركان لا ساكته هذه يا. تعال اركان دير لي ماي. شنو هاي؟ السيارة هاي. اركان اركان تعال دير لي ماي. ليه ما تضحك انت الثاني؟ وين ماشي؟ اركان وينك اركان؟ شنو هذا ولك؟ اركان! يا رب مشلعك. ولك تعال راح تطلع سوالف من ما تجي. وين هو؟ اركان تعال. سوى خليني اروح. ليش اسمه ندى ولا هسه؟ لا لا هذا دليل. اوقف، ايش فيك؟ اوقف. اوقف، انا جاك. ارجع ارجع. ارجع ارجع. غسل بعد. ايوه هاي بيبرق جاي لك. وينه؟ اركان عافاك وشرد؟ شنو هذا؟ اركان عافاك وشرد؟ لك ما ادري وين اركان. يلا. وين؟ شنو هذا؟ شنو لك هذا؟ خرب القواد. كافي خاطر الله. هاي شنو هاي؟ اركان كافي. اوقف اجيب لك ماي. اوقف اوقف اجيب لك ماي. اجيب لك ماي. اوقف اوقف. لا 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 تذبح يا استاذ. اجيب لك ماي. تراب هذه. اجيب لك ماي. اوقف. ازهر كاب وشقه. ازهر ازهر اذا غسل كاب وشقه. هاي والله حتسلك ماي. وين؟ لا ظل مكانك، لا تتحرك لا تتحرك. الخرا مو من نقره. ما فيها من النقره. لا تدير ماي اركان. وين هسه؟ شنو هذا؟ يا اخي سيارة هيك تسمي. وين التانكي؟ رجال قاعد نرقص. شنو هذا؟ من عباس يا وخر وخر. يا وراي قواوي ناوي. وين ما اركان؟ وكان قاعد ترسك بالبريق الخايس. وين هو؟ هاي قاعد ترسك. ولك عيوني راحت. ارجع ارجع ارجع. شوف وخر وخر لعبك. وخر ولك هذا خايس المال. بالعباس كله شمك بيه. هسه بلشوني. هسه خلنا اصحى معلم. والله لك مؤتان شعرك مؤتان شعرك مو انا مو انا.